السلام les amis، في هاد la vidéo غادي نبداو اول خطوة في برمجة الذكاء الاصطناعي بالنسبة للمبتدئين، وغادي نتعرفوا على اكثر ثلاث تطبيقات مستخدمة في هاد المجال. غادي نبداو باناكوندا اللي هي application اللي كن installer وها عندنا في ال PC، كنخدموا بها في ال PC ديالنا، وغنشوفوا Google Colab اللي كنخدموا به site في انترنت ديال جوجل كيف ما كيبان من السميه، و Kaggle اللي حتى هو un site web تنخدموا فيه اللي فيه la communauté ديال الذكاء الاصطناعي والبرمجة ديالها ب Python. Alors غادي نبداو ب Anaconda. Anaconda هي واحد l'application كت installer ها في ال PC ديالك، يعني كتقدر تخدم بها واخا ما تكونش عندك الانترنت. وملي كت installer ها كت installer زائد Python حوايج اخرين، كت installer des outils اخرين، des bibliothèques اخرين اللي غادي نشوفوهم كاملين par la suite. هي parfaite للمبتدئين. Donc الا بغينا نخدمو بها اول حاجة كنمشيو هي anaconda.com. هذا هو ال site اللي normalement خاصو يخرج ليك. Donc فيه les statistiques، فيه بزاف ديال les informations على اناكوندا الا بغيتي تعرف عليها اكثر. Mais حنا اللي كيهمنا في هادشي كامل هي هاد ال bouton free download، هو اللي كيهمنا، هو اللي غادي نمشيو غن cliquer يو عليه الفوق على اليمين. Donc هنا خصنا ندخلو l'email ديالنا لان le système تيصيفط لينا un lien اللي كن cliquer يو عليه باش نديرو ال téléchargement. هنا غادي تدخل l'email ديالك في هاد البلاصة وغادي دير submit. Donc الا ما غلطتيش في l'adresse غادي توصل ايميل بحال هذا فيه download now، غادي cliquer عليها غادي يديك لواحد la page. Alors هنا اللي مهم تعرف هو ان هاد ال site كيعرف بوحدو اينا PC عندك. Donc انا دار لي download for Mac لانه il a détecté que خدام على Mac، sinon الا كان عندك Windows ولا Linux راه la même chose. Donc هنا ملي كنديرو download كن télécharger يو ال fichier sous forme PKG، وإلا كان ال Windows راه غيكون exe وهكا، يعني على حساب système d'exploitation ديالك. Alors من بعد ملي كن télécharger يو هاد le fichier كتجي المرحلة الثالثة اللي هي l'installation. Alors بالنسبة l'installation كنتبعوا التعليمات اللي كيخرجوا لينا في هاد ال box. Je continue و j'accepte les termes. راه كلنا كنعرفوا comment installer واحد l'application في ال PC وكنتبعوا la partie installation. راه كتقدر تاخذ شوية الوقت، ماشي مشكل، نخليوها تتسالي وفي الاخر كنديروا هاد continue الاخرى وتتولي عندنا Anaconda installée في ال PC ديالنا. Donc من بعد ما كتسالي l'installation كتولي عندنا l'application Anaconda في ال PC، وهذه هي l'interface ديالها. يعني كنلقاو هنايا les parties ديال اناكوندا اللي نقدروا نخدموا بهم، هما كثار. هنا تقدروا تشوفوا كاين بزاف وكل واحد والدور ديالو. Pour l'instant حنا غنخدموا بهذا Jupyter Notebook، ما نديوهاش في داكشي الاخر دابا ما نشوفوهش، غادي نركزوا غير مع Jupyter Notebook وغنشرحوا لكم مزيان. Mais قبل ما ندوزو Jupyter Notebook غنشرحوا هاد الربعه ديال les parties ديال Anaconda. Alors في الاول في ال home كاين les applications ديال اناكوندا اللي منهم Jupyter Notebook، JupyterLab، Spyder، Watson ديال IBM et cetera. كاين les environnements. Les environnements هما مثلا نقدروا نتخيلوهم بحال واحد la boîte à outils كنخدم بها مثلا ديما لواحد la tâche، ديما كنخدم ب librairie 1 librairie 2. Les librairies هما هادو بحال des fichiers كنعيط ليهم وديما كنخدم بهم، فكن créer واحد l'environnement كنحطهم فيه وكنولي نعيط ليه directement بلا ما نعاود نجيبهم. فديما كنبقى كنعيط l'environnement تيولي عندي مقاد. L'environnement مثلا الاول كنحتاج فيه هاد ربعه تاع les librairies الاولين كنقادهم كنولي ندخل ليه نيشان et ainsi de suite، يعني في scale كبر. Mais هذا هو le principe. يعني الا كنت في واحد l'environnement كنبغي ندير algorithme ديال prédiction ديال الثمن ديال الدار، كما شفنا في la vidéo اللي قبل. كان importer ولا كنجيب كاع داكشي اللي كنحتاج ليه وتنحطو في l'environnement. فملي كنبغي ندير هذاك ال task ولا شي حاجه كتشبه ليه، كنعيط على l'environnement direct بلا ما نعاود من الاول. Donc بحال une base اللي كنخدم عليها. Learning هما des documentations و training، يعني des tutoriels، des cours اللي حاطاهم Anaconda، l'outil ديالها، باش تقدر تخدم به. Donc الا مشينا ل Jupyter ودرنا read، غادي يخرج في navigateur وكيشرح لك what is notebook، alors منين نبدا، more information. الناس اللي ما باغينش l'anglais راه تيقدروا يترجموا la page من les paramètres ديال جوجل ولا ديال Chrome، d'accord. Donc هنايا بالنسبه لل community، هي البلاصه ديال les forums، ديال les chats، اللي عنده شي question، اللي باغي يسول على شي حاجه كيدخل هنايا. Donc هادو هما ربعه البلايص اللي غيخرجوا لينا في Anaconda Navigator. حنا كما قلت لكم مهتمين اكثر بهذا Jupyter Notebook pour l'instant. Donc تنجيو نديرو launch وكيتحل حتى هو في ال navigateur، تيتحل ليا في ال navigateur. انا كنخدم ب Chrome. Donc هذه هي l'interface. Alors Jupyter Notebook ولا en général Python كيخدم ب les notebooks. شنو هو un notebook؟ هو un fichier اللي l'extension ديالو .ipynb بحال هذا. Donc الا شفنا un fichier كيسالي ب ipynb فغنعرفوه انه notebook Python. شنو كتعني notebook؟ كتعني شي حاجه بحال هذا. هو واحد ال fichier مقسم فيه جوج ديال les parties. فيه واحد la partie تقدروا نديرو فيها texte بحال هذا، c'est du texte: السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا ال cours اللي غادي نكتشفوا فيه اساسيات البرمجه بلغه Python. الهدف ديالنا هو تبسيط المفاهيم، حتى اللي ما عندوش تجربه في البرمجه يقدر يفهم ويتعلم بسهوله. Donc هذا c'est un texte اللي كيشرح شنو غنديرو في هذا ال fichier. وكاينه une autre partie اللي هي الكود، مثلا print hi AI بالدارجه. Donc انا بغيت ن afficher هاد الجمله، هذا c'est un code. باش ندير ليه l'exécution كنجي لهاد المثلث اللي هنا، كن cliquer، كتخرج hi AI بالدارجه. Alors الا بدلت كتبت hello AI بالدارجه ودرت run، شفتوا هي هنا ولات hello. Donc de même pour data types، 1 plus 10 c'est 11، 1 plus 11 12. هنا j'exécute، يعني مثلا نقدر نكتب x هي اللي نعطيها وندير print x. لو درت بحال هكا فنفس الحاجه. Donc خديت une variable x، كريتها وحطيت فيها 1 plus 11، كريت حطيت فيها مثلا 13. Donc ملي كندير print x، فاي valeur كاينه في x هي اللي غادي تافيشا. هنا c'est une multiplication، alors 2 في 10 20، 2 في 20 40. Donc الفرق ما بين ال code وال texte هو ان الكود كيتبدل على حسب انا شنو كندير في l'input، وهادشي غنشوفو en détail من بعد، mais ال texte كيبقى fixe. شنو كينفعني انني ندير ال texte؟ مثلا اللي كينفعني هو ان نقدر نشرح الكود ديالي، نقدر ندير des commentaires. وكيف ما غنلاحظوا في les sites اللي فيهم des types ديال les codes، كلهم عندهم une description. فغالبا في الاول كتلقى une description ديال le code وديال ال data اللي فيه وشنو كيدير exactement. هادو c'est les bonnes pratiques، يعني حتى الا جا شي واحد خدم بالكود ديالي غادي يفهمو، غيكون مشروح مزيان، يقدر يتبعو et cetera. Donc ديما نكتبو، نشرحو le code ونكتبو الكود مزيان باش تكون une lisibilité كبيره. Alors هادي اول façon اللي نقدروا نخدموا بها واللي هي مزيانه لل beginners ولا المبتدئين، هي Anaconda. Donc كن installerوها عندنا، كتكون عندنا في PC وكنقدروا نخدموا offline. هنا راه واخا تنخدموا في ال navigateur ما كتعنيش انني كنخدم بالانترنت، فانا كنخدم في ال PC ديالي. ثاني possibilité هي نخدم ب Google Colab. Alors Google Colab، كيف ما le nom ديالو كيبين، هو واحد l'outil ديال Google. Donc Google بحال دار لك واحد ال PC في ال cloud ولا في الانترنت، وكتقدر ت accéder ليه من اي بلاصة بال compte ديالك جوجل. يعني مثلا هادشي اللي شفنا على اناكوندا، تقدر تخيل انك tu as installé Anaconda في Drive ولا في جوجل ديالك، واخا ما يكونش عندك ال PC تقدر ت connecta من un autre PC وتدخل ل Google، ال compte ديال جوجل، وتخدم في ال notebook عادي. Donc هذاك le principe تاع ال notebook راه غادي يبقى معنا، لان حتى Google Colab راه دايرة des notebooks. مثلا بحال هذا، c'est un notebook، نقدر نزيد du texte، نقدر نزيد du code. Donc الا زدت du texte، ها هو تزاد لتحت. انا غادي نبقى ندير ليه up باش يجي الفوق، وغنكتب مثلا "This is a Python tutorial" مثلا. C'est une description مثلا ديال هاد شنو كيدير هاد ال notebook. من بعد نقدر de même، كيف ما شفنا قبيله، نبدل une variable بحال هاد âge، ندير لها 30. غير هنا l'exécution ماشي الفوق بحال الشكل ديال Jupyter، mais كتكون حدا le code et ça prend un peu de temps في الاول. Alors l'avantage ديال Google Colab par rapport à Jupyter هي انه tu peux accéder من اي بلاصه، tu peux accéder من اي بلاصه. Le fichier il est enregistré في ال compte ديالك Google et tu peux enregistrer ال notebook ديالك في ال Drive، donc accessible واخا يكون عندك un PC في الخدمه، un PC في l'école، un PC في بلاصة اخرى، تقدر تدخل تخدم. Par contre Jupyter تيكون عندك في ال local، donc خصك ضروري PC ديالك. Donc هنا ملي كتكون l'exécution سالات successfully ولا بنجاح، حتى تولي هاد ال tic، شفتوها؟ Donc de même كيف ما alors 1 plus 10، نقدروا نديرو 1 plus 12 غتعطينا 13. هنا aussi on a un exemple ديال les conditions. Les conditions هي واحد ال brique مهمة في l'algorithmique، لان ديما تتكون عندنا مثلا جوج ديال les cas بحال هاد le cas هذا. Supposons واحد البلاصة خص الا بغيتي تدخل ليها خاص ضروري تكون عندك 18 عام مثلا، فكنديروا ليها بحال هكا، كنديروا واحد la variable âge وكنديروا la condition على ديك la variable. Donc الا كانت âge كبر من 18، on affiche مرحبا بك. Sinon، يعني الا كانت la variable âge صغر من 18، كن afficher و اسف، خاص تكون عندك فوق 18 عام. Donc هنا puisque la variable âge 16، فكي afficher ليا اسف، خاص تكون عندك فوق 18 عام. Mais الا درت هنا 20، تي afficher ليا مرحبا بك. هذا c'est un exemple ديال Google Colab et on va voir après كيفاش كنخدموا به في Python في الذكاء الاصطناعي. ثالث exemple ولا ثالث نقدروا نقولوا site اللي مشهور في الذكاء الاصطناعي هو Kaggle. Kaggle مشهور بزاف لانه بحال un réseau social وبحال فيسبوك ديال الذكاء الاصطناعي. علاش؟ لان اولا كيحطوا فيه les scientifiques les bases de données، les données. دابا الا جينا هنا لل dataset، غنلقاو les datasets ديال كاع les domaines اللي يقدروا يطيحوا لك على بالك. نشوفوا vite fait في trending datasets، عندنا global energy generation، ها هو c'est un dataset ديال l'énergie. World education dataset، يعني هذا c'est un dataset ديال التعليم. Global health، student information، fitness tracker، patient survival from gene expression data، resume dataset، هذا dataset غير ديال les CV. Fish dataset ديال الحوت. Alors فاش كينفعوني هاد les datasets؟ هاد les datasets، supposons انا باغا ندير application ديال fitness، ياك؟ Application ديال ال fitness وبغيت ندير فيها الذكاء الاصطناعي، غيخصني واحد الموديل نترينيه على data حقيقيه جامعاها une institution, une personne. فكنجي Kaggle كنقلب، كنكتب fitness، تيطلعوا لي كاع les datasets اللي تيهضروا على ال fitness، وكنبقى نشوف واش نقدر نخدم به ولا لا داك ال fichier اللي حاط. Donc c'est une source ديال les données على حساب le problème اللي عندي، وفيه بزاف ديال les types de problèmes. هذه الاولى. Donc من احسن les sites اللي فيهم les datasets ولا les données باش نترينيو des modèles هو Kaggle. من بعد كاين les codes. Alors pour les codes aussi, pour s'inspirer ولا باش نشوفو des codes اللي مكتوبين مزيان، كاين نفس الحاجه، كنلقاو des exemples، ناس حاطين les codes ديالهم على des problèmes donnés كيف ما شفنا، soit l'agriculture, soit ال fitness, soit الصحه، على حساب le problème اللي اصلا حنا عندنا. وعاد كاين les discussions اللي هما les forums. Donc voilà, donc هنا هادي فين نقدروا نخدموا ب Kaggle، نقدروا نخدموا به باش نقلبوا على un dataset، باش نقلبوا على un code على un dataset ولا un modèle, et aussi باش نسولو et نكونوا en contact مع la communauté ديال الذكاء الاصطناعي. Kaggle aussi تيحط des compétitions معروفين. Des fois كتلقى les compétitions هنايا. Donc تتجي واحد l'organisation كتحط واحد المسابقة، تقدر تحط ال data، تقدر تحط un fichier، والناس ولا les data scientists تيتنافسوا باش يلقاو le modèle اللي كيعطي les résultats, les meilleurs résultats، ولا باش يحلوا ليهم المشكل ديالهم. وهنا كيف كتشوفوا راه كاين le nombre ديال teams، يعني تتكون team فيها بزاف ديال les المشاركين، يقدر يكون 4، يقدر يكون 6، لأن كيكونوا des compétitions تقال، ماشي يعني light، وكيكونوا payants des fois. وحتى فاش كتكون يعني كترانكا مزيان ولا كتجيب واحد الترتيب مزيان بحال هاد les compétitions, c'est bien pour ton CV الا كنتي باغي تحط بحال هادشي في ال CV ديالك. Donc voilà، حنا هذا هو ال profil اللي درنا. في هذا ال profil غنبقاو نحطو les notebooks اللي غنخدموهم في les vidéos، donc غنحطوهم كاملين هنايا pour consultation. Très bien, donc هادو كانوا هما ثلاثه ديال les outils les plus utilisés في le domaine ديال data science ولا الذكاء الاصطناعي. بدينا باناكوندا وقلنا انها c'est une application اللي on installe عندنا في ال PC، كتبقى interne، نقدروا نخدموا بها sans internet، يعني كيولي كلشي عندنا. Puis on a les deux autres solutions اللي هما accessibles ب l'internet، اللي هما Google Colab. C'est نفس le principe ديال ال notebook فين كنكتبوا le code Python, on l'exécute، غير هو ديال Google. Donc c'est comme un PC virtuel اللي كتقدر تاكسيدي ليه من اي بلاصه. و عاد Kaggle، Kaggle هو كيف ما قلنا le réseau social ديال l'intelligence artificielle دابا، فين كتقدر tu peux rentrer en contact مع الناس اللي كيديروا هاد الشيء، تعرف الناس فين وصلوا، t'inspirer من les codes ديال les autres et ainsi de suite. Donc غنشوفوا هادشي plus en détail في des vidéos اخرين. J'espère تكون هاد la vidéo نفعتكم et bon courage pour ceux qui suivent.